رجعنا لكم بعد الفاصل. كوكيزه طابت ça y est. باش نمد توا نحضر le démoulage نتاعنا. De préférence ال cookies هذوما، surtout هذيا خاطرها fourrée من داخل حشيناها بالشوكولا، ناكلوها سخونة ولا دافيه. Voilà، شفتوا محليها تجيكم on dirait un gâteau كيف ما هكا. انا باش نعمل معاكم découpage و dressage. وشنو باش نزيدو معاها اليوم الكوكيز نتاعنا؟ باش نزيدو une boule de glace à la vanille. محليه الحس خشخيشه. Voilà. انا حطيت من بكري طرف ماء سخون باش نهز بيه ال boule de glace. خذيت هذيا اللي نهزو بها ال glace، juste نبلها بشوية بركة ماء سخون. هو déjà ال glace نتاعنا ذيبه. Voilà، هذايا هو ال dessert نتاعنا نتاع اليوم. انا لهنا مازال عندي شوية فاكهة، كان تحبوا تنجموا تحطوا، تحبوا ما تحطوش كيما تحبوا. انا حطيت شوية فاكهة من الفوق. Voilà، ان شاء الله ال dessert عجبكم، ننصحكم جربوها، ال recette بنينه برشا وسهلة برشا، et surtout العائلة الكل تعجبهم، et surtout les enfants. ننصحكم جربوها pendant les vacances مع صغيراتكم، ils vont adorer. Voilà، sur ce نخليكم ان شاء الله ونقول لكم à la prochaine fois ان شاء الله dans d'autres recettes encore plus gourmandes. هذا البرنامج برعاية ديليس، أحسن ما فما. وردة سرها المحبة.